سلام. أم آدم الأولى. ليك وحشة، وانتوا وحشتوني كتير كتير كتير. هاي، لو كان نقول لكم حاجة بلي ما كنت جاية. راكم تشوفوا التليفون كيفاش راهو، مرضاش عليا، بصح انا قلت نطلع. ماما انا توحشتكم حبيباتي. oui oui oui، نحن هنا. مامي لا التليفون لا يريد. راهو flou. oui، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الحمد لله. والقطة تاعي لا يتصوتي. جيت هكا وخلاص الزهر، اسكتوا نزيدو نستناو شوية او ما يلحق 10 ولا. وحشتوني كتير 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 انتو كذلك. قولوا لي وش راكم مع شعبان؟ ما بقاش رمضان، الحمد لله رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا رب. شوفوا قبل ما نبدا نهدر، مساء الخير حبيبتي، مساء النور. شوفوا لي هذه، l'huile essentielle de lavande fine. اكتشاف، هذا وين اكتشفتها، أذن الرحمن أن أكتشفها. oh my God. تعرفوا elle m'a été conseillée par وحده هكذايا، قالت لي elle est efficace مليحة، سيها. انا شريتها باش نديرها في الدوش مع ماء الورد. voilà، ندير شوية quelques gouttes من هذه قطرات، وندير ماء الورد، وندير le bain تاعي هكذايا للتطهير. ومن بعد جاتني في بالي نشمها. واش نقول لكم، الضحكوا عليا والله العظيم. حسيت روحي كي شغل راقبت الجسد تاعي وصرالو كي شميتها. bon بالك هذا l'exemple اللي حنعطيه ماشي في محله، بصح هذا هو اللي جاني في بالي. شفتوا هذوك اللي يدروكيو كي شغل تشوفوهم كيفاش يكونوا هكا يسترخوا هكاك صرالي. بعد انا قلت نروح direct لعمي جوجل نسقسيه هذه واش دير، حاجة طبيعية وقيله بالعربية واسمها الخزامه. du coup قلت نروح نشوف واش صرا في الجسد تاعي، parce que حسيت استرخاء عجيب، استرخاء حياتي كاع ما حسيتوش. ما ندير اي حاجة نحبها، هذه دارت لي حاجة chimique في الجسد تاعي. du coup رحت قريت عليها في جوجل. merci pour l'internet و le créateur de l'internet، شكرا يا الله. قال لك تروح للجهاز العصبي تاعك، le système nerveux، تهدئو يهدأ. وهذاك وصرالي هدوء تام. le système nerveux على بالكم هو اللي راهو قابض كاع الاعضاء تاوعك، هو اللي يمشيهم، voilà هو اللي يدير كلش. du coup هادي تروح la lavande fine لل système nerveux تاعك ودلو استرخاء، هدوء، يهدأ، يسمى كاع الجسد تاعك وكاع العضلات تاعك وكاع الاعضاء تاعك تهدأ. وسيوها وردوا لي خبر، شموها برك. يا الله اللي دار لنا الشفاء من كل داء في الطبيعة، اللي يعرف جربوا، ما عندكم راكم خاسرين. الناس اللي عندهم عايشين stress بزاف، وشكون دوكا ماشي عايش stress بزاف الا القليل؟ شكون اللي ماشي عايش stress؟ lavande fine. اللي عندهم l'anxiété، القلق، اضطراب القلق، اللي عندهم la dépression، voilà الاكتئاب، lavande fine. حبيت نسقسيك سؤال، طلعيني معاك. صبري حبيباتي صبري. انا ولات elle me quitte pas, même في الزنقه نخرجها معايا كي نروح قهوه ولا نروح هكذايا quelque part, ولات toujours avec moi, ولات صديقتي الحميمه Lavantine. رائعه جدا على كل حال. Bon, هذا un petit conseil pour les gens اللي يحبوا, اللي عندهم stress بزاف في حياتهم وكذا, اللي عندهم ال rhumatisme, voilà, des douleurs في العضلات وكذا, في المفاصل, Lavantine. Voilà, حبيت نقول لكم راني قلت لكم. ياسر, السلام عليكم حبيبي. So السؤال اللي جاني من عند الطفله, انني حنهدر, اللي جا مرحبا واللي ما جاش مانيش عارفه. انا نخلي ال live parce que شوفوا l'image تاع الكاميرا كيفاش راهي. طلعت فقط لاني قلت راني حنطلع. Voilà, j'allais dire j'annule, بصح مانيش حابه ن annuler. Voilà, لا ادري ان كنت ساكون هنا غدا او لا. اللي سمى هذا ال live يندر, c'est tout. السلام ورحمه الله, سلام. So الطفله بعثت لي قالت لي انا اشعر بالغيره, voilà, نحس بالغيره وراني حابه نتخلص من الشعور بالغيره. Déjà اول شيء قبل ما répondre على هذا السؤال حبيت نصفق لك. معليش هذا شويه راكم هنا صفقوا لها. على بالكم واش معناتها واحد يستعرف باللي عنده الشعور بالغيره وما يهربش منه؟ برافو عليك, يسمى راكي في الطريق الشفاء من المشاعر اللي راهي دايرت لك bloquات في حياتك، ومن الافكار التي تغذي هذه المشاعر، ومن المعتقدات والاسباب اللي راهي في اللاواعي تاعك راهي مخليه هذه المشاعر يتجلوا وانت تشعرين بهم حبيبتي. So bravo, اي واحد يقدر يستعرف باللي عنده خلل, dysfonctionnement, رائع، لانه déjà راهو ت sépara على dysfonctionnement, راهو فهم باللي هو شيء وهذا الشعور شيء اخر، باللي هو شيء وباللي هذا ال dysfonctionnement c'est un dysfonctionnement. يسمى ما كان تخاف وما كان تزعف، ما كان تهربي منه، normal. كما قالت لويس هاي، رائعه جدا، قالت لهم كي تحبوا تنقوا الدار، انت كي تحبي تنقي دارك، ولا انت، كاين رجال ينقوا ديور، انت تحب تنقي دارك، لازم تشوف وين راهو الوسخ قبل ما تنقيه، تعرف وين راهي الغبار، وين راهو العفن باش تروح تنقيه. هكذاك انت وانتي لازم تعرف داخل واش كاين وتواجهه. كيما هذه بين قوسين الغيره، عرفت باللي كاين sentiment تاع jalousie باش تقدري débarrasser. Good. ما تقولش على روحك معوق، لا اله الا الله. شتو الكلام اللي يخلي الانسان يقعد toujours في bloquات في حياته. دوكا واحد يضحك على روحه ويقول انا المعوق. حياتك قاعد تكون معوقه وانت تقعد معوق فكريا، مشاعريا، ربما مع الوقت جسديا. So be careful من الكلام الذي توجهه لنفسك قبل ما الكلام اللي توجهه للاخرين. En tout cas حيكون كيف كيف. Du coup هذه قالت لك كيف اتخلص من الشعور تاع la jalousie، تاع الغيره. ما تحوسيش تتخلصي منه، اخدمي على روحك حنونتي. اي انسان يحس بالغيره من انسان اخر ما راهوش exister، ما راهوش عارف روحه باللي exister. Tu dois te donner le droit d'exister. Tu vois, أنت موجود على كل حال، برك ما راكش فايق روحك بلي أنت هنا موجود. الإنسان اللي يحس ب la jalousie، بالغيرة من إنسان آخر على أي شيء، على الدراهم اللي عنده، على الزواج اللي عنده، العلاقات اللي عنده، على الوفرة اللي في حياته، على الدراري اللي عنده، على الزهر اللي عنده. Tu vois, أي إنسان يحس بالغيرة من شخص آخر. شتو les problèmes تاعنا كاع في العلاقات. D'accord, هذا إنسان راهو عنده problème في الفهم تاع الوفرة اللي راهي في الأرض، اللي راهي في الكون. Tu vois, دوكا انا نغير من واحد خاطش عنده حاجه corps خير من تاعي، خاطش شتو خير من تاعي، ولا علاقه ولا كاع وسيتيت لكم، واش معناتها؟ ما راهوش فاهم. Même اذا كل يوم يقول الله اكبر في صلاته ويصوم ويصلي وطالع هابط، وانا نحب ربي وانا على بالي باللي ربي كاين وفي قلبي، بصح صفر، خاطش ربي كبير وربي واسع وربي غني وربي وهاب وربي كبير وربي كريم. كيفاش الانسان اللي يلحق؟ C'est pas une critique، ما رانيش، c'est pas mon problème الا حسيت بالاستفزاز. على كل حال، voilà، انا جيت نوصيك لا تشعر بالاستفزاز. انا راني نهضر لك من باب وسع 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 باش الانسان يقدر يخرج من ال shit اللي راهو فيه. Voyez ce que je veux dire؟ وسع، ماشي كل حاجة تحسب باللي باش تدخل في تانيب الضمير. C'est pas le moment de la culpabilité et du blâme دوكا. لا لا، دوكا لازم تفهم، توسع باش تخرج، خاطش la jalousie مشكل لازم تفكه، تحلله، تشفره، يزول، يذوب، ينجلي. كي تفهم، اي انسان يخرج من الحاجة كي يفهم وش هي، تجي سهلة ومن بعد. Bref، قلت لكم يسمى هذا الانسان اللي يشعر ب la jalousie، شعور ب la jalousie، ça veut dire ما راهوش عارف باللي كاين assez de وفرة sur terre. نعطيكم مثال، تخيل معايا، يا ربي تكون معنا اللي طرحت السؤال. يا الله، même انا توحشتك حبيبتي انت، وشكرا encore une fois على الهدية اللي بعثتيها لي كي رحتي للدورة تاع Synchronize. Thank you so much، حسيت روحي معاكم تما. مباركة انت حبيبتي، مباركه. So du coup، تخيلي معايا vite fait bien fait، غمضي عينيك، تخيلي روحك قدام البحر، قدام البحر. شتي البحر شحال واسع، شتي شحال كبير. انتيا بعينيك، بعينك هذه تاع 3D تاع الارض، ما تقدريش تشوفي la finalité تاع البحر، النهاية تاعو يبان لك لا متناهي، tu vois؟ تخيلي روحك راكي واقفه، وهذا العبد ولا العبده، هما كاع عباد، نديرو مذكر ومؤنث، عبد، كلمة عبد مذكر ومؤنث. تخيلي هذه راكي غايره منها قدامك، قدام البحر هذاك الواسع، يا الله، وكاع الناس اللي راكي غايره منهم وظلي ت comparer في روحك معاهم، هما عندهم وانا ما عنديش، هي عندها الزهر وانا ما عنديش، في العرس هي لابسه وانا لا لا، راجلها جدها يضحك معايا وانا مشنف عليا، طوموبيلتها شابه، طوموبيلتي ماشي شابه، اولادها شتي شحال مربيين، ولادي ماشي مربيين يا يما العزيزه، وكاع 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 وكاع. خلينا عطيتك امثلة هذو اللي نعرفوهم كاع. صح، انتي راكي قدام هذاك البحر الواسع اللي خلقه الله الواسع، وهي تاني والاخرى تاني وتاني وتاني، وراكم كاع في يدكم شادين بيادا. خير البيدون اللي حبيتيه، حبيتي طاسه، حبيتي كبير بيدون، حبيتي جيبي معاك كاميو فيه citerne، tu vois؟ صح، وهي ثاني تجيب واش حبت، وراكم كاع قدام هذاك البحر، وعمروا كيما حبيتوا الماء. عمري، ادي ادي الماء، ادي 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 الماء تاع البحر، اديه متاح. هي تدي وانتي تدي وهذاك يدي وهذيك يدي وهذيك، يخلص يخلص البحر، ماهوش حيخلص، ماهوش حيخلص. تدي انتي وتدي هي، normal، ويقعد يبقى. هذاك هو الرزق تاع ربي. اللي تحس بالغيره راهي نسات باللي ربي مالك السماوات والأرض وما بينهما، يرزق من يشاء بغير حساب، يؤتي ملكه من يشاء، كما طه يعطيك أي شيء راكي غير منه. بصح واشن أمني بهذا الشيء، ماشي تقولي أنا إيه على بالي باللي ربي كبير وربي بصح هذيك، بصح. من بكري يقولوا لنا لو كان من الشيطان. صحيح، لو كان يبدا ال mental يحلل ويجيب لك كاع الاسباب باش تخليك تامني بلي عندك ال droit تغيري منها. نأمن بالحقيقة، الحقيقة الإلهية. نهار اللي تأمني وتمضي الغبار على قلبك تتمسح الغيرة. déjà كي تفهمي الهضرة اللي قلتها لك دوكا، الا قدرتي تفهميها، كل خطره تحبي تغيري من واحد ولا تحسي بشعور الغيرة طلع، تروحي تتخيلي روحك تقعدي ديري تنفس عميق واسترخاء، تبدايه من الاسترخاء حتى الرجلين وانتي تسترخي، تأمري جسدك ان يسترخي، يسمع لك ويتبعك لان هذا مسخر لك، يسترخي. وبديت تستعملي قوة الخيال وتخيلي البحر وتخيلي بلي كي واقفة قدامه رافده باش تعمري، وكاع هذوك اللي راهم في بالك وراكي غير منهم راهم رافدين وكاع ترفدوا، وربي يعطيكم كاع وربي واسع وما يخلاش وما يخلاش وما يخلاش، وصح يولي يعطيك. ديري هذا التمرين وردي لي خبر. هذه على الغيرة، tu vois. هذا أول شيء. المعتقدات المزيفة اللي عندنا على الوفرة دير لنا بلوكات. أنا وحدة على بالي دير بلوكات partout partout، في العلاقات، في المال، حتى في الإنجاب، في أي شيء في حياتك، parce que عندك مفهوم خاطئ على هذه الآية، إن الله على كل شيء قدير. سبحان الله. هذا أول شيء. تطهير القلب، إلا من أتى الله بقلب سليم. أنا وحدة راني نخدم عليه القلب السليم، يتطهر ثاني من la jalousie. بصح كاينه حاجة ثاني، c'est pas grave تحسي ب la jalousie كي تفهمي باللي انتي راكي هنا sur terre فوق الارض، سوف تختبرين الكثير من المشاعر اللي تسميها ايجابية واللي تسميها سلبية، ستختبرينها. علاش؟ باش تتطوري، tu évolues. هذه اللي فاقت باللي راهو عندها شعور من تاع الغيرة وحبت تتهنى منه، elle est en train d'évoluer، راهي تنمو تتطور، عارفه باللي راهي هنا باش الوعي تاعها من مرحلة لمرحلة، ماشي دخلت في دور تأنيب الضمير وحبت تخبي الغيرة تاعها وخايفة، خايفة يفيقوا لها وخايفة من روحها تفيق الروحه. كاين اللي ما يحبش même pas يواجه نفسه ومشاعره، يهرب خايف. Ça sert à rien الهروب، يجي نهار اللي tu vas être face à la réalité. وهرب ثاني من ربي، خايف، alors que ربي يعلم ما في الصدور. وين راك هارب؟ كنت تهرب منه حبيبي؟ يا الله معك، قريب أقرب إليك من حبل الوريد وهو معكم أينما كنتم. كن صادق، خاطر هو على باله ويحب لك غير الخير وداير لك المخارج، حوس عليك غير تولي. Reviens à la maison, c'est tout. Ou pour revenir à la maison, il faut nettoyer. Voilà. الشعور بالغيرة تاني، هذا أول شيء. ثاني شيء، الشعور بالغيرة ça veut dire ماكش تشوفي روحك، ماكيش تشوفي في روحك، راكي تشوفي في الآخر. الغيرة راكي مركزة على الآخر، ماكيش مركزة على روحك. علاش راكي مركزة على الآخر وماكيش مركزة على روحك؟ خاطر راكي تشوفي في الآخر وماكيش تشوفي في روحك. بينك وبين نفسك حاجز، شكون دايرة؟ على بالنا. أركز على نفسي. تقولي لي كيفاش ندير باش نركز على نفسي؟ نصيب روحي هايمه تايهه رايحة هكذايا مركزه غير على الناس، على بالي. المراقبة، كل ما تراقبي وتفيقي روحك باللي راكي تغيري، راكي فقتي لل dysfonctionnement اللي كاين. So عرفتي باللي قلت لك انت شيء هو شيء. عاودي ولي وركزوا على نفسي. كيفاش ندير؟ انا موجود. انت انثى، قولي انا موجوده، parce que اللي يركز على الاخر، قلت لكم، راه حاط روحه باللي هو ما كاش، ضايع. انا موجود، انا موجود. وراك مركز على الاخر خاطر شايفه خير منك، وهو انت وياه كاع كيف كيف، كاع قيمه. عبالكم انا نهار اللي فقت لهادي، parce que انا تاني ما كنتش فايقه لهادي، نهار اللي فقت لها وديتها من عند الدملوي، شكرا جزيلا. نقول لكم حاجه، فرحت فرحت وضحكت وضحكت. هذاك النهار حسيت حمل، كنت رافده sac à dos معمر حجر على ظهري وحطيته. واه، j'ai respiré، je vous jure que j'ai respiré، تنفست. بلا ما يكون عندك كاع هذوك الاشياء اللي راكي غير عليهم على X و Y، انت موجودة وانت قيمه، لان الله كرمك، انا كرمنا بني ادم. الحمد لله رب العالمين على التكريم، بدون غرور، بدون غرور. انا الحقيقي راك عارف مين جاي وشكون خلقك، وباللي tu n'es pas là pour rien. C'est bien، جيد، بصح بدون غرور. غير تحسي بلي كاين غرور، يدك على قلبك، خاطر كلش الشد كي الحواجب راهي كاع هنا على القلب، الا من اتى الله بقلب سليم. So دائما يدي على قلبي. حنايا bon نحطو يدينا على قلبنا المادي، بصح كاين قلب طاقي في الهالة تاعك، كيما كاين les organes، الاعضاء هنا في المادي، كاين في الغير مادي. D'accord؟ جيك وتحط يدك على قلبك وقل اللهم، بلا ما تخاف، راك مع ربي. كاين احسن من مأوى الله؟ على قلبك وقل اللهم انسف الشرك من داخلي، اللهم انسف الكبر والتكبر بداخلي، اللهم انسف الغرور بداخلي، بكل يسر وخفة وسهولة. تنفس. تحس بالخوف كي تقول هكا، قول أنا بسمح لهذا الخوف أنه يعدي ويعدي، خاطر أنت اللي تحكم، أنت اللي تحكمي. Le pouvoir c'est toi. أنا بسمح لهذا الخوف أنه يعدي. على بالي جيت parce que راك خايف عليا، بصح ما كان والو، y a pas de problème ici، je suis au contrôle، راني حاكمه لوحة التحكم، t'inquiète، راني عارفه واش راني ندير. وتنفسوا وخلو من بعد، خلو faites confiance au processus. ماشي تبدا تحلل بمخك كيفاش حتصرا واش حيصرا، يبدا ال mental يلعب. كاين حاجات يصراو en arrière-plan، وراء الكواليس، انت ماكش عارفها، ما راكش تشوفها. برك آمن، دايما نقول أنا أؤمن بالتوقيت الإلهي، أنا أؤمن بالتوقيت الإلهي. على بالي بلي كاع واش يصرا لصالحي. L'essentiel تراك تسعى، راك فقت الحاجة اللي راك حابة تنظفها تنظفها، وراك دير اللي عليك باش تنظفها، بلا ما دير ضغوطات لروحك باللي راهو متاح في يدك، باللي راهو gratuit. فهمتوا؟ وبشويه بشوية كما قال احمد عمارة، الغير المتاح ياتي. بصح نقول لكم حاجة، والله العظيم عن تجربه، والله العظيم، الله العظيم عن تجربه، انه يجوك الحاجات اللي يعاونوك حتى في الغير حتى في الباطل، وفيهم اشياء قوية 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 جدا دلك shift في الوعي تاعك، تعاونك كي تكون انت جاهز وتكون مأمن انه ربي il te guide، il nous guide tous، il nous guide tous، غير اللي يسمع واللي ما يسمعش. Voilà الغيره. وهذه واش هدرت دوكا طبقها على كاع المشاعر اللي راك حاب تنظفهم من قلبك. الغيره، تأنيب الضمير، العار surtout، voilà، جلد الذات، je sais pas انايا اي شيء، الحزن، القلق، voilà، le blâme surtout. الانسان اللي يضل يحكم على روحو، يبلامي في روحو، faut arrêter، حبسوا، لن ينفعكم الامر. راني نقول لكم ماشي وقتها، surtout الانسان اللي يكون طايح في مشاكل كبار في المرض ولا في العلاقات ولا je sais pas في حياته كاين مشاكل كبار، ماشي وقت، ماشي وقتها. وقت هذا الوقت تاع te soutenir. شت كيما واحد تحبو تحط يدك في يدو كي يكون موجوع وتقول له je suis là pour toi، est-ce que je peux t'aider، نقدر نعاونك، باش نقدر نعاونك؟ هكاك مع روحك كي يكونوا المشاكل، المصائب هكا، parce que علاش؟ كلش هو هنا باش يعاونك، ربي وهنا باش يعاونك. قلت لكم جنود الخفاء ما هنا باش يعاونوك، الجسد هذا راهو هنا باش يعاونك. حتى الالم الشديد كي يجيك لازم هذاك الوقت تروح تعنق روحك وتعاونوا هذا الجسد، تعاونوا بال sport، تعاونوا بالماكله المليحه، تعاونوا بالتنفس، تعاونوا بالتعناق هكا، parce que هو راهو الالم هذاك راهو يخرج منه. هذا الجسد راهو هنا باش يعاونك، كلش راهو هنا باش يعاونك. سما انت الاول اللي لازم تعاون روحك. Voilà، مانيش نقرا، سمحولي، attendez. شنو نطلع شويه نقرا واش راكم تكتبوا حبيباتي ونكملوا. انا تاني توحشتكم، توحشتك، انا تاني توحشتك، توحشتكم ونحبكم. ميرسي، ونعم بالله. احسن حاجه هي تمرين المرآة تاع coach انا الامل او على اليوتيوب حبيبتي. والهمت من عند comment ça s'appelle الدملاوي. شكرا حبيبتي. وحده قالت لي الا كانت عندك الغيره وكيفاش طفيتيها الا كانت عندك؟ ياك راني نهضر لكم ونقول لكم حاجه، sincèrement jamais حسيت بالغيره، وبالك حسيتها وما فقتش، بصح toujours j'étais contente pour les gens كي كانوا عندهم حاجات، دائما فرحانه لهم. اللي يشري حاجه نفرح له، واللي يكسب حاجه نفرح له، واللي يدخل في علاقه واللي يكون عنده problème نعاونه، واللي j'étais toujours comme ça، je sais pas. بصح انا واش على بالي على الغيره راني قلته لكم دوكا. كبري الله، عرفي باللي قلت لكم ما قعدتش نعاود، عاودوا ولوا والله يا امل عندي اكزيما تحت رجليا حاشاك وداخل الكف اليدين، او طبيبة الجلد قالت stress، وأنا نعرف أنه شعور، بصح كيفاش نعرف بالضبط من أي شعور وما هو الجذر؟ حبيبتي أنا لست مختصة في الطب التصنيفي، بصح روحي direct دوكا اليوتيوب وديري الدملاوي وديري عن الإكزيما. بصح أنا هدرت واحد النهار على le même souci حبيبتي، طرحته لي وحده، وانا كانوا عندي معلومات على الدملاوي على الاكزيما، ودرت ال live، في ال live اللي فات راهو على اليوتيوب تصيبيني هضره على الاكزيما بما تعلمته. En tout cas شوفوا سباب كاع المشاكل stress، فهمتوا؟ وسباب stress الرفض، سباب stress الرفض للاشياء التي تحدث في حياتك. والانسان يرفض خاطش ماهوش فاهم، يدير مقاومه، المقاومة تجيب مشاكل. Voilà، التسليم يجيب السلام، المقاومة دير les problèmes. Voilà، c'est tout simple. عندي eczéma، OK، هي راهي هنا، راهي هنا، اتقبل انه عندي اكزيما، راني فاهمه انه انا لست الجسد، malgré انه احترم هذا الجسد لانه بلا بيه ما رانيش هنايا. Je vis mes expériences de vie à travers ce corps. أنا أقوم بتجاربي الأرضية من خلال هذا الجسد، يعاونني كثيرا، بصح أنا لست الجسد. هذا الجسد كي شغل صباع، كما قال صلاح المكي، صحيح، كي شغل صباعك هذا تاع رجلك هو الجسد. من انت واش تكون كاع وانت راك مركز غير على ذاك الصبع الصغير، اي اي اي، وانت اكبر من هيك، اكبر من هيك. Tu vois ce que je veux dire؟ Du coup، OK، اي عندي اكزيما، انا اتقبل انه عندي الجسد تاع، ما نقولش انا مريضه بالاكزيما. ليس انت من هو مريض بالاكزيما، انت ما تمرضي ما يصرى لك والو، انت روح ابديه، على بها كي تموتي الجسد يفنى وانت الانا الحقيقي لا يموت. Tu vois ce que je veux dire؟ Du coup، كاين فرق بين تقولي انني مريضه وبين تقولي جسدي يمر بهذه التجربة تاع المرض. جسد تاعك، OK، so جسدي مصاب بالاكزيما، OK، وراكي تحوسي على الشعور اللي جاي منها. قلت لك انايا ما رانيش مختصة في هذا الامر، روحي للدملاوي، بصح اكيد انه وراءه شعور، تعيي تتهربي، اكيد وراءه شعور. دوكا وحده تقول لك ايه لا لا ما نحملش l'eau de javel، و la javel نغسل به دايما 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 دايما، تخرج لي ليكزيما. وراءها شعور، وراءها شعور باش تحسستي من l'eau de javel وما تحسسش واحد اخر. Tu vois؟ ووراءها اشياء اخرى. روحي حكمي هذاك الشعور وخدمي عليه، وانتي تصايبيه des fois بلا الدملاوي، على بالك هو يعاون ما شاء الله عليه، c'est un spécialiste، ينقص عليك الطريق. بصح des fois تسألي نفسك فقط وتسكوني، تسمعي، تعرفي منين راهو جاي direct. الفكرة الاولى اللي تجيك هذيك هي، ما تهربيش عليها وما تسيش تخلي ال mental تاعك يديك في تحاليل اخرى. الاولى ال message الاول اللي يجيك هو قبضي فيه، هذاك هي الطريق، بديت تخدمي تما. جيد. ها أنا لست الجسد، لست النفس، لست الروح، ولست الواقع، أنا الحقيقة. هكذا درنا في ال synchronize مع الدكتور أحمد عمارة. Voilà، الآن الحق الإنسان شوفوا هذه أنا تعلمتها أني نطبقها يوميا يوميا لحظيا، إلا ما نسيت، خاطر أنا بشر. Et je vais vous dire quelque chose. Et je me pardonne d'être humaine. سامح نفسي أني بشر. Des fois ننسى، oui، و des fois أتذكر، نسيي نتذكر plus que ننسى، لكي أتصل بنفسي، بروحي، بالأنا. أنا نقول نفسي روحي هي أنا، لست الجسد، لست النفس، لست الروح، لست الواقع، لست الماضي، لست الحاضر، لست المستقبل، لست تجاربي، لست أخطائي، لست ذنوبي ولا خطاياي ولا سيئاتي. أنا لست علاقاتي، أنا لست أولادي ولا بيتي ولا العمل الذي أعمل فيه ولا السيارة التي أركبها. أنا لست كل هذا، أنا أختبر كل هذا، أنا أختبر كل هذا. كي نعرف هكذايا نولي دور اللي نقولوا عليه المراقب، المشاهد، يشوف في كاع هذا الشيء، بصح je suis en dehors، je suis plus grand. Ça veut dire je peux manipuler tout ça. نقدر أنايا ن manipuler هذا الشيء كاع باذن الله، ماشي parce que انا ربي، استغفر الله يا ربي. خاطر كاين ناس كي تهضري هكا يقول لك حسبوا روحهم ربي، استغفر الله، لا اله الا الله. لا اله الا الله، كاين رب واحد، ما كاش مليار، هو الله، لا اله الا الله. من خلالي انا هذا العلم déjà اللي انا نهضروا عليه، وهذا الشيء اللي بدينا نفطنوا لحقيقتنا، وبلي نقدروا احنا on change les choses، tu vois. ونعرف باللي هي لو كنتي تشوف غير في l'équilibre، احداث التوازن بين كاع هذا الشيء رانا نهضروا عليه، en sachant prendre les bonnes décisions et écouter le cheminement اللي راهو يحطه لك ربي في الطريق، bien sûr. Tu vois ce que je veux dire? يسمى انا كي دوكا الجسد تاعي يمرض ولا علاقاتي تمرض ولا مكتوبي درا يمرضوا، نعرف بلي انا لست كل هذا، tu vois. Du coup, déjà tu respires, tu relaxes، ومن بعد تبدا تحوس على les solutions، parce que انت كخليفه في الارض، ربي جعلنا خلفاء، ماشي كاع الناس خليفه. واحد الوقت كنت رافضه هذا المفهوم، كنت نقول كيفاش حنا كاع خليفه؟ لا لا، الخليفة صح او عندك مشاكل وانت راك عارف بلي انت ماشي كاع هاد الاشياء، انت راك تشاهد من برا وتجيري من برا. Bien sûr عليك السعي، so tu vas prendre des décisions باش تصلح الامور، باش تصيب المخرج. اي هنا، اي سيد، هذه ماشي هنا، هنا سيد، كي labyrinthe وراك تك تك حتى تصيب المخرج. صبت المخرج، خليفه. Parce que علاش؟ خرجت روحك حتخرج عباد واحد اخرين، عاونت روحك وحتعاون عباد واحد اخرين، في اي domaine، في اي domaine. تعلمت حاجة وجاتك سهله، عرفت la solution تاعها، تعطيها للاخرين، tu vois. C'est une période que je traverse et je ne trouve pas بصيرتي راكزة pour sortir de ce vortex. حبيبتي، شتي الجملة اللي كونتيها هذه en français، شتي هذه راهي توكيده، توكيده ماهيش حتساعدك. انتبهوا كثيرا للكلمات التي تخرجونها. الكلمات التي تخرجونها من افواهكم هي افكار راهي في عقولكم، voilà، وراكم مأمنين بهذوك الافكار لان هناك معتقدات في اللاوعي. So be careful كيفاش تخرج جي كلماتك. Be careful، كي نقول لك be careful ما تبداش تخافي. نقول لكم هكا خاطر انا be careful كانت تخوفني بكري، كنت نقول يما لو كان نخرج كاش كلمة faux هكا ولا هكا نحصل. لا لا، répète, répète. كي تريبيتيها برمجه، كي تفيقي لها باللي برمجه، راكي بديتي في التشافي و la séparation على ال dysfonctionnement، على الايجو، فهمتي؟ بديتي تتسيباري، هذيك اول الخطوات للخروج، tu vois. اللي هضرت لي على ليكزيما، حبيباتي، حاجة تعلمتها ونطبقها ونعطيها لك، d'accord? Par exemple وحده تقول راني مريضه، déjà قلت لكم ما تقولوش راني مريضه، جسدي راهو مريض، راني مريضه، هذه وحده توكيده مش حتعاونك. راني مريضه وراني حابة نبرة، ça veut dire راني مريضه وراني مريضه، راني حابة نبرة، شغل في ال futur، هذه ماهيش حتعاونك تاني. الحمد لله رب العالمين على المرشدين نديرهم لنا في طريقنا باش نتعلموا حتى كيفاش نستفوا افكارنا وكلماتنا باش يعاونونا، d'accord? راني مريضه، جسدي راهو مريض، ومن بعد تقولي je permets à mon corps de retrouver la santé. أنا أسمح لجسدي أن يعود إلى الصحة. الآن أنا أسمح الآن لجسدي أن يعود إلى القوة، إلى الصحة الجيدة. وإذا قدرتي تبريسيزي على الأمر اللي راهو ضرك خير ما تقولي كاع الجسد، خاطر كان تجي تشوفي النعم اللي راهم في هذا الجسد و chaque cellule و chaque organe ويخدم، ماشي كاع راه مرض واحد برك، بالك زوج، بصح ماشي كاع. سما ما تجمعيش. كيما هذيك اللي عندها expérience ولا زوج مع رجال، تسودت العلاقه، قالت لك الرجال كاع ماشي ملاح. ماشي كاع الرجال ماشي ملاح، كاين هايلين، الخير كاين يا ناس. فهمتوا؟ وشكوري اشكري هذا الجسد، اشكريه، خاطش ملي زدنا حتى دركا وراه يعاون فينا، ومازال يعاون حتى في الالم، حتى في المرض، حتى في الضغوطات، حتى في القلق. يسيي toujours مسكين يدير المستحيل تاعو باش يريقل الحاله. So be grateful. شكرا، شكوريه بلا ما تخافي تشكريه، وشكوري الله اللي طاهولك. الحمد لله رب العالمين. وكي تعرفي قلت لك باللي انت ماشي الجسد، tu t'inquiètes pas trop، تبداش تدخلي في ضغوطات وقلق. Experience. انت اداها وأدود، كيما تشافى واحد اخرين تشافى يدي من الاكزيما ومن حاجات واحد اخرين. الناس تتشافت من ال cancer، انا نشوفو فيهم من ال cancer براو، كاين اللي براو غير بطاقة الامتنان يا ناس، طاقة الامتنان، الامتنان الحقيقي. حنا كاع واش الانسان كاع واش عنده، وكان تشوفي غير في بيتك ولا في دارك ولا في ال salle de bain تاعك، ولا لو كان تولي عوام للور، كانوا الناس ما عندهمش واش عندنا حنايا، كانوا عندهم هادو غير المرفهين و le luxe. Tu vois, c'est le luxe avoir une salle de bain. عندك c'est le luxe، عندك بيت، عندك بنك فوقه مطرح، le luxe. بكري في les années 1800 منا شكون كان عنده هذا الشيء؟ بصح حنا دوكا ساهله، تولي كاع ما تقيميهاش، ما تقوليش même pas merci، tu dis même pas merci لله سبحانه وتعالى ولا لهذاك الشيء اللي راهو، parce que من هذه الاشياء خلقت à travers العباد. الانسان عنده قوة الخلق، بصح من كي شغل هو كان قناة للخلق، الله اللي وحاله الافكار وكذا، هو سمع وطبق. Tu vois، يسمى نشكر الله على هذه الاشياء، على كلش، حتى ال papier toilette انا نشكر ربي عليه ونقول له شكرا، parce que il me sert، مسخر لي. لا هذيك هي la gratitude في الاشياء البسيطة، حتى تروحي الاشياء اللي تشوفيها انت كبيرة عندك. النعم تاع الله راهي partout في حياتنا. وعلاش يقولوا لك الامتنان يشافي؟ شوفي، الا امتنيتي وحسيتي القشعريره في الجسد تاعك، عرفي بلاكي تمتني صح. وإلا ما كنتيش، وقعدي استمر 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 حتى تولي تستشعري انه كل خليه في جسدك راهي تدي طاقة الامتنان، الشكر. كاين والو يحوس على ديك الحاجة، يبكي عليها، يشوفها عند الناس غير منهم اللي عندهم، والمستحيل باش تكون عنده. ومن بعد كي يجيبها ولا يجيبوها له cadeau وتولي في دارو، ينساها، ينسى باللي كان يبكي باش هذيك الحاجة تجي، ويقول يا ربي جيبها، ينسى rapide ويجوز حاجة واحدة اخرى يشتكي منها ويحوس عليها وهي رايحة. امتنوا، la gratitude تجيب لك هكايا تتنفس، القشعريره تجيك في الجسد تاعك كي تشوف نعم الله الصح، تستشعرها بقلبك. ولو كان دير هكاك، imagine دير هكاك كل وقت، كيفاش واش هو ال signal راك تبعثه للخلايا تاعك، للجسد تاعك، للكون. واش راك تقول لربي؟ باللي انا اؤمن، شكرا، انا اؤمن انك موجود في كل الوجود، موجود. نقول لكم هذه الايامات راني نسمع بزاف لويس هاي. شوفوا والله عطات واحد المثال بسيط جدا، ما نعرف الا تستشعروه كيما انا استشعرته، بصح معليش بالك هذا الشعور يجيكم في شيء اخر، بصح نقوله لكم. قالت لهم انت كي تتنفس، انت كي راك تتنفس ودرت زفير، راك داير حساب للشهيق اللي راهو جاي مور الزفير، راك داير له حساب. شوفوا من قبيلة وانا نهضر نتوما راكم تسمعوا وراهو fonctionnement تاع الشهيق وزافر، شهيق وزافر، شهيق وزافر، راك داير له حساب هذاك الزافر اللي حيجي مور الشهيق. لا لا، هكاك لازم يكون الإيمان واليقين والتسليم. كيما راك عارف باللي راهو جاي شاهق مور زافر في كل حاجة في حياتك، راك تسعى ولازم تعرف تحبس، ماشي تحبس ما تسعاش، ça veut dire تسعى cool cool، parce que ماشي راهو كاين اللي راهو يدير وراهو يستف وراهو يسكم. راني دايرة confiance كيما راني دايرة ثقة في الهواء اللي راهو جاي يدخل ليا مور الزافر، ندير ثقة دايما. حبيبي يا الله، شكرا حبيبتي. كلنا نعم، أنت نعمة وأنا نعمة، وهذوك لهم قدامك كاع نعمة. غير اللي ماهوش فايق برك نروحو، غير اللي راهو مغطي بالمعتقدات اللي عنده، الأفكار اللي راهي غابناته حبساته مخلياته في سجن، وهو قادر بقدرة القادر القدير المقتدر يدير برك با هكا شيت وينوي باللي يخرج ويخرج. ديروها كل يوم، ما عندكم راكم خاسرين. انا هذا واش راني ندير. واش قالت الامتنان بالكتابة ولا مجرد شعور نديرو؟ الا قدرتي تكتبي كتبي. هي يقول لك لو كان تنوضي كل يوم وتكتبي 3 اشياء راكي ممتنة عليها، كي شغل راكي تركزي. عندنا la mémoire visuelle، عندنا بزاف ذاكرات، منهم la mémoire visuelle. تكتبي راكي تركزي، فهمتي؟ بصح لا عندك ال capacité تاع تستشعر الامور برك هكا وانتيا تتخيلي، تقدري of course. انا نقول لكم والله العظيم، نقول لكم امل واش دير. كنت دايرة كراسة الامتنان ونكتب نكتب نكتب، ومن بعد قلبتها استغفار، نستغفر وانا نكتب، نحمد وانا نكتب، نقرا في ايه الله وانا نكتب، parce que حسيت بالكتابة يدير حاجة، ما نقدرش نقول لكم شنو هي، بصح دير حاجة. ومن بعد واش وليت؟ ومن بعد مانيش عارفه، انتقلت الى مرحلة اخرى ربما، ولا ما على باليش. L'essentiel انا نتبع ال intuition تاعي، الحدس تاعي، je lui fais confiance. Voilà du coup انا نتوشي الاشياء، نتوشيهم. داري نجوز على الحيطة تاعها وانا مغمضه عينيا ونتوشي، واشكر اشكر بالكلام وبدون كلام، لداخل قلبي يشكر. نبعث لها طاقة حب وسلام للبيت. Par exemple عطيتكم مثال، تقدروا ديروا هذا الشيء مع كل شيء. خاطر حافظني، راهو حافظني هذا الحيوط، راهم حافظيني ايا كانوا الحيوط كي تشوفي فيهم ماشي شابين مسخين، parce que دائما عندنا المقارنة حنا باللي الاخر عنده خير مني. طلعي غير على الجاره تشوفي دارها خير من دارك، وانت يا دارك رائعة جدا. راهم هذوك الحيوط شادين عليك البرد في البرد، وشادين عليك السخانه في السخانه. Le minimum الباب هذاك تاعك غلقته بالمفتاح، t'es en sécurité. الحافظ في حياتك، الرقيب، الشهيد، مغلوقه، t'es en sécurité، راقده. المفتاح هذا كي ندورو هكا نقول شكرا ونشكر يدي وال fonctionnement كاع تاع ال corps تاعي اللي il m'a permis باش نغلق، il m'a permis قدرني باش نغلق ونكون en sécurité. Tu vois ce que je veux dire؟ تستشعري la gazinière تاعك اللي طيبي فيها القدور كله مسخر، تشعلي. يدك قدرت تشعل، هاكي شعلتي بش rapide. بكري كانوا يعانيو حجره مع حجره، مانيش عارفه des heures باش يشعل النار. رانا في نعم لا تعد ولا تحصى، برك حنا خاطش متاحه خلاص، زعما c'est accessible، c'est rien ça. إيه الناس واش راهم عايشين؟ امتن امتن عن النعم قبل ما تروح وتفهم واش معناتها. ومن بعد القدرة تحطيها، تخرجيها، تحطيها قدرة باش تطيبي، ومن بعد الخضرة باش تشكيهم وتطيبي، وبعديك باش تاكلي فيهم فيتامينات. انت t'imaginez غير الحميصة، حميصة انتي تاكليها كاع ماشي مقيمتها هذيك الحميصة، ما ديرت لها حتى قيمة. تنساي، ينسيكم ذكر الله. حميصة دائرة عندها une couleur وعندها فيها الداخل معادن وفيها فيتامينات. تتخيلي كاين معادن وفيتامينات في هذيك الحبة، وانتي راكي حطيبيها في كاع الاشياء التي سخرت لك، والخلايا اللي راهي تعمل لذكائك وادراكك باش ديري هذاك الشيء، هذاك الطياب، ومن بعد تروحي تاكليها وعندك جسد سوف يحلل كل شيء. باش انتيا الجسد تاعك يدي كاع واش يسحق ويرمي كاع السموم ويخلصك منها برا، باش انتيا توقفي، باش تختبري الحياة من الحي. الله أكبر. حنا تصايبيها طيب غير تجري طيب ما على بالاش كاع واش راهي دير، وغير تسب مقلقه من فلان ولا من فلتان ولا من روحها ولا من ال société ولا من الشعب ولا من الاخبار ولا مانيش عارفه منين. l'essentiel نصيب سبه باش نتقلق وننسى كاع النعم. oh my God. تذكروا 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 العدس تاني. سبحان الله العظيم. يا bien sûr que صح كاين حاجات راهم انا غير كي نغمض عينيا و je me projette انتقل للخلايا، خليه وحده، ندي خليه وحده parce que bon moi j'étais scientifique. كي كنت في ال lycée كنت علمي، وكان عندي واحد الشيخ زيوش جزاه الله خير، خلينا نتفكروا الاشياء الجميله. واو كانوا شوفوا هذا الشيخ بين قوسين، كانوا كي la classe زعما حنايا la classe تاعنا في ال lycée، la classe تاعنا رانا عنده، يجوا من des classes واحده اخرى اللي ما يكونش عندهم les cours، يوقفوا الكلاسات تتعمر وال couloir يتعمر وكاع يحضروا لهذا الاستاذ. كان رائع، مش نتاعو كان يقرينا sciences. du coup قرينا على الخلايا. du coup انا دوكا كي دخلت في ال mode هذا تاع تطوير الذات وبديت اتصل بذاتي ونعرف انا كيفاش مخدومه، شنو هذا طيحال، شنو هذا قلب، وشنو bon. كنا نقراو sciences بصح ما تعمقناش. انا ما درتش médecine، ما درتش طب. et du coup وليت نعاود نقرا على هذا الامور وندخل للخليه، ندخل انا بوعي. عبالكم نهمل في الخليه هذيك فراغ، نولي نشوف فراغ parce que صح على بالك باللي الماده من غير المادي نقطه، الباقي كله فراغ، كله énergie. عبالك واش معناتها le fonctionnement، كيفاش راهو الامر يمشي باش انا راني قاعده هنايا وراني نشوف الحاله normale وانتي تشوفيها normale. هذاك ال normal هو اللي ضيعكم وضيعنا كاع. خرجوا روحوا الى ما وراء ذلك. خليه بركي، خليه وحده. imagine نتايا ال corps تاعك شحال فيه من خليه، وكل وحده عندها العمل تاعها بصح. وعليك السلام ورحمه الله وبركاته. وكل وحده تخدم العمل تاعها بصح كامل جايين في توازن وتناغم، équilibre بيناتهم، باش انت راك واقف هكا. واللي راهو مريض تخرج منها باذن الله اذا امنت. دير كيما امل، امن امن، كاين sortie كيما دارها الاخرين يديرها لك، امن وكن من المتقين. Ça veut dire واش معناتها؟ عباكم انا واش فهمت من التقوى؟ خلونا من الفتاويه، راني نهضر ماشي دين، فهمتوا؟ راني نهضر انا معتقدي. شوفوا التقوى، شفت كي تفيق روحك، تراقب وتفيق روحك، تفيق لمشاعرك، تفيق لافكارك، تنفصل عن كي تفيق لها ça veut dire راك انفصلت عنها. فهموني، ماشي تنفصل تروح تولي عندك dédoublement de la personnalité، انفصام شخصية، فهمت؟ Ça veut dire راك فاهم كيفاش ال système تاعك يمشي. Déjà هنا راك بديت تدخل في التقوى، خاطر راك صادق وراك تراقب. كي تولي تراقب ça veut dire تولي maximum ما تاذيش نفسك وال maximum ما تاذيش الاخرين، راك من المتقين. تولي ال maximum ما تتقلقش وال maximum ما تقلقش الاخرين. يسمى ال maximum ما تكريش لروحك مشاكل وال maximum ما تكريش مشاكل للاخرين. وكي نتايا تولي ما تكريش مشاكل لروحك وتعاون روحك، مراقب بوعي، نعم، وش يصرى؟ ما تمرضش، ولا مرض تبرى. بصح رواحو بشوية كي تكونوا قلت لكم طايحين في صوالح كيما هادو، طبطب على روحك، t'as besoin de soutien، فهمتوا؟ التقوى. وتولي تاني كي تولي تراقب روحك وتولي ما تاذيش روحك وما تاذيش الاخرين، يسمى الكارما تنقص. Parce que اي حاجة تصرالك هي انت راك مامن باللي تستاهلها، même الا ماكش واعي راهي من مبرمجه بلي انا نستاهل هذا الشيء، من عم ديتو من باباك ولا من يماك ولا من عند الشيخ في l'école ولا من عارفه كلمة قالوها لك، برمجت روحك ou bien درتها للناس هي تولي لك، درتها راهي تولي. Du coup fais gaffe le maximum ما تاذيش البشر، خليهم tranquilles. التقوى بالله، تقوى بالله الواق فيقيك كل السلبيات سبحانه. بسم الله الواق فليقينا كل السلبيات. حبيبي يا الله، تأمني حبيباتي، وليت ما نحبش نسمي سلبيات سلبيات. كيف فهمت بلي كل شيء هنا ليا، حتى السلبيات ماشي سلبيات، elle est là pour m'aider. برك الانسان après c'est moi، هذه انا كيفاش نشوف الاشياء. برك الانسان شغل يتعلم ويعرف باللي عنده القدرة وعنده ال droit، عنده le droit، c'est ton droit تطلب من ربي انه تتعلم الاشياء بطريقة اسهل وايسر واسلم. كيما انا امال طحت في المرض، كنت رافضه كاع المرض ودايره حربه معاه، حابة نتخلص منه هو والشيطان والايغو سميهم كاع، فهمت؟ و les dysfonctionnements منا دبزك شغل moi contre toi. يا 28 secondes restantes، اني موليا كي خلاص ولا لا لا. شتو كي صرالك هكا قول انا يمكنني الاختيار، واختار وما تخافش، ساعود باذن الله، اني موليا. صعب الانسان يخرج من دوامة الخيبة من نفسه وتأنيب. راكي درتي توكيدة. طوكيو ma fille, mon bébé, viens viens. سلامو. Re, on est de retour. بعد نشوفوا له حل هذا التليفون باذن الله رب العالمين. So واش كنت نقول؟ ايه، قلت لكم par exemple انا كي طحت في المرض، قلت لكم، ودخلت معاه في combat، مقاومه، ça m'a servi absolument à rien, tu vois. Mais bon، تعلمت في الطريق. هذيك المقاومة خلاتني نتعلم انه المقاومة ما فيهاش فايده، plus تسليم. هذيك المقاومة قعدت فيها ماشي شهر ولا شهرين ولا عام ولا عامين، قعدت فيها، طولت وانا نقاوم. كنت حاسبه باللي je dois affronter les choses، انا قويه، انا وسعاها تاع احمد عمارة فهمتها بواحد الطريقة كاع ماشي شابه، كيما لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، فهمتها كاع بطريقة ماشي شابه. وهو ماشي هو، انا فهمي انا، parce que كاين بزاف الناس يقول لك هو قال هو. انت واش فهمت منه؟ من واش قال؟ ماشي هو، هو عطاها. انت كيفاش تحللها، انا كيفاش نحللها، هذا كيفاش يحللها، ماشي كيف كيف، على حسب درجه الوعي اللي راك فيها. Du coup, il m'a fallu du temps باش نفهم انه لا لا، التقبل. لحقت دوكا اشكر المرض على اللي جا في حياتي. راني موليه على اللي قالت لي علاش راني نهضر لكم في هذه الهضره، كي قلت لكم حتى السلبيات ما وليت ما نسميهاش سلبيات. فهمتوا؟ لحقت وليت نقول شكرا اللي هذا المرض جاني في حياتي، parce que كان vraiment un messager d'Allah، كان رسولا من الله لكي اتعلم الكثير. هذه اللي واسمها مصيبة جات اصابتني، صح اصابت جسدي، لكن اصابت عديد من الاشياء في مشاعري وافكاري وروحي ونفسيتي، وخلاتني ارتقي. وكنت نقول je suis très contente d'être enfin Amel que j'ai toujours voulu être, parce que من خلال هذا المرض وليت امل اللي كنت حابة دائما نكونها. الان التطور مستمر، ما نعرف رانا رايحين، اذا كان الوقت ما زال، وان شاء الله ربي يزيد لنا، يوسع لنا في الوقت، يوسع لنا في الوقت باش نوصلوا نشوفوا، نشهد آية الله، ونحن نشهدها يوميا. بصح راني نهضر على الأشياء اللي راك تخدم عليهم، tu vois. Du coup هذيك السلبيات ما وليتش نقول عليها سلبيات، فهمتوا؟ Des amis, ton ami اللي راهو يعلم فيك، ولو انه في الم، ولو في اشياء ماكش حاب تشوفها، ولو راهم في اشياء ماكش حاب تحسها، بصح لحقت الوقت. العفو حبيبتي. لحقت الوقت فهمت باللي عندي القدرة أنه أطلب من الله أنه يا ربي على بالي باللي هذا المرض راهو هنا باش يعلمني. كي شغل انا ما عرفتش نتعلم بطريقة ايسر، جا هذا المرض comme une gifle، خبطه كبيرة باش نبدل الطريق، نبدل المسار، باش نبدل، نغير، نولي. انا ما عرفتش نسمع، سمعت غير بهذا الطريقه، it's okay. بصح راني نطلب منك يا الله انه اتعلم بطريقة plus facile. وعلى بالي ان الان اقر انه اي message، اي رسالة راهو جايبها لي هذا المرض، تقدر هذا الرسالة تجيني بطريقة فيها يسر وفيها إيجابية وفيها سلام وفيها محبة أكثر وأكثر وأكثر. شكرا، شكرا. عباك معناتها كي تقول شكرا؟ Ça veut dire c'est bon، راك sûr، كيما راك sûr باللي كاين نفس هواء سيدخل وراء الزفير، راك sûr باللي كاين هو حيدخل بعد الزفير. هكذا شكرا. يكون فيه شكوك، يكون فيه حاجة تصير، يكون علاش؟ Parce que كاع ال programme اللي راهو في اللاوعي تاعك ما يقولش هكذا، ما يأمنش بهكذا وما يستعرفش بهكذا. بصح شكون اللي يحكم؟ انت، الجسد المادي والجسد الفكري وجسدك المشاعري والآثيري، كلهم بين يديك أنت، الأنا الحقيقي. روض بصح بشوية، كيما مع ولادك، كيما مع ولادك تحب تربيهم بشوية، surtout لا طلعتهم معوجين، روح معاهم بشوية باش يولوا فيه توازن. Corps, âme, esprit, équilibre. لماذا تطور في علاقتي مع الله يكون من خلال الرجل الضد؟ I don't understand. لم أفهم كيفاش تطور في علاقتي مع الله يكون من خلال الرجل. Si tu peux t'exprimer d'une autre manière، إذا قدرتي ترفورمولي السؤال تاعك حبيبتي. شوفوا ونقول لكم حاجة، أنا هدرت بزاف حاجات، شوفوا معليش عساه خير. هنقول لكم حاجة، تعلموا تولوا لبلاصتكم. تعلموا تولوا لبلايصكم. أنت لستي أمك ولا أحزانها ولا مشاكلها ولا همومها ولا معتقداتها، ولو أنك تفهمين كل ما يحدث لها، لكنك أنت البنت، ولا كان راجل يسمع فيا أنت الوالد، كيفاش نقولوا الابن، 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 أنت الابنة، أنت الأب. D'accord, je reviens à ma place، ولا البلاستيك قولي هكا، je reviens à ma place. أنت لست أبيك، أنت لست معتقداته، أنت لست أحزانه، أنت لست الأحكام التي يضعها. عودي إلى مكانك. Je reviens, je retourne à ma place. ولو أنك تفهمين كل ذلك، ولو أنه tu compatis. Reviens à ta place. وأي واحد راهو في حياتك قريب لك وراكي دايا بلاصتو بدون وعي منك، ولا دايا مشاكله، ولا دايا كرماته، ولا دايا مسؤولياته، reviens à ta place، ولي لمكانك وعرفي من أنت، واعلمي أن الله مع الجميع. Ils peuvent s'en sortir très très bien. Tu as assez fait. Laisse Allah faire son travail et accepte ce que tu vois. تقبلي ما يحدث وما هو كائن ويكون لسبب فيه خير للجميع. وانتيا وانت كل واحد يولي لبلاصتو. Ça t'éviterait beaucoup de problèmes. تبعدي على بزاف مشاكل. حطوا الأحمال راكم رافدينها وراهي مثقلتكم، تجيب لكم المشاكل والمرض والاكتئاب. حطوا الدنيا هذه، حطوها. كاين حاجات حياتك كاع وانتي تسيي تبدليهم، تحطي فيهم مالك وصحتك، مالك وصحتك وتفكيرك، الجهد كله سميها psychologie تاعك، ولن يتغير شيء، لأنه مش شغلك أنت تغيري الشيء، شغله هو حبيبي يا الله. وإذا تدخلتي في شغله سوف تتعبين. سوف تتعبين. هذا الحاجة خلتني نبرة من بزاف حاجات. Quand j'ai décidé de retourner à ma place. نقولها لك بالفرنسي، خاطر انايا درتها بالفرنسي، نعطيها لك ان شاء الله تفيدكم. قعدي مع روحك، غمضي عينيك، تخيلي العلاقات اللي راهم فيهم راكي دايرة ضغط لروحك فيهم وما همش يتبدلوا، ما يتسقموا، ما يصرا والو. Tu vois؟ وقولي هكذا: Je ne suis pas la mère, je suis la fille et je retourne à ma place. وقولي اسمك كيما نقول je suis أمل. Je ne suis pas le père, je suis la fille et je retourne à ma place. إلا كانت عندك أختك وديتي لها بلاصتها بلا ما تفيقي، انتي حبيتي تعاونيها وديتي لها بلاصتها، قولي je ne suis pas ma sœur, je ne suis pas وسميها ma sœur, bon X, je ne suis pas زعما منال, je suis أمل, je retourne à ma place. Elle saura très bien s'en sortir. ماشي ربي كرم بني آدم، كيما كرمك كرمها، كيما عطاك يعطيها، كيما فتح عليك فتح عليها. المشاكل اللي بيناتهم tu retournes à ta place، درتي اللي عليك retourne à ta place. لخاطرش راكي تدخلي في روحك في حاجات يعلم بهم غير الله. هذه هي اللي يقول لك des fois ترفد مرض ماشي تاعك، هذه هي. بارك كل البشر بالسلام والمحبة، بارك كل علاقاتك بالسلام والمحبة كل يوم، باركهم بالسلام والمحبة. Voilà. Y a des choses، كاين حاجات نقول لك دير واش دير ماكش حتقدر تبدلهم، parce que فيها حكمه. علاش راهو صاري الامر؟ لازم الشخص هو نفسه يبدل اشياء باش تتبدل حياته. حبت امك ولا ابوك ولا اخوك ولا اختك ولا بنت خالتك ولا خالتك ولا جدك ولا je sais pas qui ولا راجلك، كاين حاجات ماشي انتي تبدليهم، ماشي تتبدلهم، هو هذاك الشخص نفسه لازم يفهم امور في مشواره ويطبق امور يتعلمهم باش يرتقي، وربي راهو معاه ماشي انت. هذه لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. عليكم انفسكم. باش نكمل الايه، لا يضركم من ضل ان اهتديتم، اذا اهتديتم. Chacun revient à sa place. Il s'occupe de soi. هكاك تنفع روحك وحتنفعهم كتر. أنا نعطيها لكم هذه عن تجربة. حياتي كاع وانا نديباطي باش نبدل أشياء ما تبدلتش، وزد درت مشاكل لروحي وضغوطات وقلق واكتئاب، ومن بعد لحقت حسيت روحي غير مفهومة غير مرغوبة. Tu vois, je suis retournée à ma place. حكمت بلاصتي والأمور راهي تسير تمام. وكاين اشياء ما تبدلتش، وقلت سبحان الله، ها خاطر ماشي وقتها تبدل. Je fais quoi انايا؟ J'accepte، اتقبل انه الامور هيك بالنسبة لهم. يجي نهار اللي ربي على بالو. اركز على نفسي. Ouais. Oui. شنو ما فهمتيش؟ فسرينا اكثر. يوما ما ماذا فاتني هذا وين جيت؟ حبوبتي شوفوا هذه اللي كتبت لي ماذا فاتني هذا وين جيت وزحفانه. Jamais تزحفي، ما كاش حاجة مقدره توصلك وتفوتك، واذا حاجة فاتك ما كانتش ليك فقط. واسترخي واسترخي، اللي ليك ما يفوتكش ابدا. حبيبتي شكرا، حبيبتي صديقتي، حبيبتي شكرا. هذه هي. تقبلوا قاع واش راهو يصرا في الحياة. أنا لست الجسد، مع أني أتصالح معه كل يوم جسدي. أنا لست الجسد كي نقولها باش نعرف روحي أنا شكون، بصح نتهلا في هذا الجسد، نلبس كيما نحب باش نرتاح في هذا الجسد. Par exemple ناكل، نحب هذا الجسد، ناكل حاجة اللي توالمو، اللي مليحة ليه باش نعاون هذا الجسد، نسمع له. كيما انا par exemple نحب، j'aime bien danser، نحب نشطح. ملي كنت صغيرة نحب نشطح، وكنت مبلوكي روحي على الشطيح، وهذا الوقت نشطح، ومن بعد وليت نبلوكي على الشطيح parce que فهمت بلي شطح il faut pas نشطح. بعد دوكا اتحررت من هذا المعتقد، نشطح normal، ندير la zumba. ونهار اللي ندير la zumba نحس روحي كي شغل حيت من دارا وجديد، استمتع جدا جدا جدا، واشكر جسدي لانه معاوني باش ندير واش نحب، وانا اللي نعاون فيه parce que نخليه يعبر عن نفسه كما يريد. الصحة. وأمتن له كل يوم. تعلمت نمتن لهذا الجسد كل يوم، وأتصل بذاتي كل يوم. تمرين المرآة، قبيلة واحدة قالت لي أمل تمرين المرآة c'est le meilleur exercice. شوفي أنا تمرين المرآة les premiers temps كي كنت نديرو نبكي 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 بكاء ماشي طبيعي، نبكي نقعد في القاعة ونبكي ونكمل وانا ندير فيه، parce que على بالي بلي كاينه حاجة راهي تصرا، راهو كاين bloc يدي بلوكا باذن الله. دوكا الحمد لله étape وجازت، دوكا نقدر نخزر روحي في المراية بلا ما نخاف déjà من المراية، خاطش انا je reviens de loin. راني نقول لكم انا اني جاية من بعيد، المراية كنت نخاف نجوز عليها، نخاف. شتو واحد يخاف من المراية؟ انا كان عندي كاع المخاوف تاع الدنيا والدين، ولا انا تليبيريت من بزاف، نتوما تاني تقدروا تليبيرو. نخاف منها انا المراية parce que عندي معتقدات على المراية وعلى الجنون الشواطن والمرايه ومانيش عارفه انا. ردوا بالكم واش راكم تنرجستري وتشكوا في هذا المخ. نحوا الحاجات كاع اللي فيهم الخوف. نظف نظف. انا اسمح لهذا الخوف اي انه يعدي. Thank you, I am in control. دوكا خلاص نخزر في المرآة، c'est mon reflet، ونقدر نقول I love you. Et c'est sincère. Sincère, ماشي كذب. I love you. I really, really, really love you. And I approve of myself. تعلمتها هذه من لويس هاي، وكنت قلت لكم les premiers temps طبق تمرين المرآة نشهق بالبكاء. اي انسان يدير تمرين المرآة ويقابل ويبدا يبكي ومنا، اعرف باللي لست وحدك. You are not alone. I am here with you. أنا معاك، رانا كاع كيف كيف. Bon ما نقولش انا كاع كيف كيف، كاين اللي ماشي كيما حنايا خرجوا. انا وحده خرجت تمرين المرآة دوكا نديرو وانا بكل حب، وكيما انا وصلت حتى توصل. بصح اللي راهو يبكي كي يدير هكذا اعرف بلي نفسك هذه مسكينه غبنتها، غبنتها tellement، جلدتها tellement، ضريتها tellement que tu es en train de pleurer. راك تبكي، راكي تبكي، c'est tout à fait normal، accepte، ما تخافي، ما يديك ما يجيبك. voilà، كان جنون، ماشي ما كاش جنون، كاين فيهم الصالحون وفيهم من دون ذلك. العباد، خافي بالعباد، ثاني هذوك فيهم الصالحون ودون ذلك. استغفر الله، هذه امل تاع اللي تحب تتبهلل. بصح bon، soyons sérieux un peu، soyons sérieux un peu. والله العظيم ne soyez pas sérieux، لا تأخذ الحياة بمحمل الجد، experience، that's all. so تمرين المرآة، قعدي ديري فيه، قعدي ديري فيه، قعدي ديري فيه حتى تولي صح تبرمجي عقلك انه صح تحبي نفسك، تولي صح تحبي نفسك. قلت لكم تولي تلبسي الحاجة اللي تحبيها، تولي في les couleurs، تولي تخرجي تشربي قهوة مع روحك، تولي تستمتعي كي تشمي الهواء الصباح، تولي بشوشه. التصالح مع الجسد والتصالح مع النفس étape très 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 importante، so important في التدرج تاعك نحو ماذا؟ نحو الحقيقه، في العودة الى البيت. voilà، قلت لكم تتهنوا كي تعرفوا باللي انت قيمة بدون ولا شيء، وكي تعرف روحك باللي انت قيمة بدون ولا شيء تولي دير اشياء parce que كلش يبان لك متاح، وتولي ما تقارنش روحك بالاخرين parce que انا قيمة وهذا قيمة وهذا قيمة وهذا قيمه، انا مكرمة وهذاك مكرم وهذا مكرم وهذا مكرم وكاع مكرمين. الحالة يسمى ما كاش comparaison، ما كاش هذا خير من هذا، يسمى ركز على راسي ونحكم الطريق، ما ندير على القال روحي، ما ندير على القال الاخرين. سؤال رائع اليوسي، والسقسات والسقسات هذه اليوسي، عاودي كتبي لي سؤالها باش نشوفوا ما هو السؤال، السؤال الرائع هذا. استغفر الله، لم اتقبل ان ارى ابي مريض او ما عرفتش كيفاش نعاونو، انه نجلد ذاتي كيف ما عرفت نعاونو، هل هذا تدخل في امر الله؟ كي تحبي تعاوني باباك حبيبتي رائع جدا، بر الوالدين. واش معناتها بر الوالدين؟ انه تعاونيهم في الحاجة اللي ما مش قادرين هما يعاونوا روحهم فيها. هذا واش فهمنا تبري بر الوالدين، ماشي الو واش راك لاباس تشرك ومن بعد كتشنفي تقولي يا قتشي الو واش راك. non، بر الوالدين انه تبريهم في الاشياء، تسهلي لهم الامور، توسعي لهم، مش عنده bloc في مضرب تدي bloquer له، تسقميه له، تعاونية. جيد. كيفاش هذا كي تعاوني باباك؟ لا لا ايه، بصح ال problème وين راهو؟ كي تجلدي ذاتك كي ما تقدريش تعاونية، هذه لا لا. نجلد ذاتي خاطر مانيش قادرة نعاونو، ما كيش قادرة، درتي اللي عليك، reviens à ta place. كي ما تقدريش كاين القادر. وكي تفهمي باللي كاين القادر تسلمي et tu te casses pas la tête، وما ديريش جلد الذات وما ديريش تأنيب الضمير. C'est Allah le sauveur du monde. C'est pas toi. Si tu seras prête, وكان يجي النهار اللي تكوني واجدة، ça sera à travers toi. حتكون من خلالك فقط. سوف تكونين منبع للنور والشفاء لمن حولك. ربما يوما ما. صح ما نجلدش ذاتي، أنا وحدة كنت نديرها، خرجت منها الحمد لله، je respire. كي فهمت باللي كنت نقول باللي نأمن بربي، بصح ما كنتش دايرة الامان في ربي باللي يقدر يسقم الامور. نحب انا نسقمها، ما تسقميش حاجة ما راهيش حتسقم دوكا. بابا. بابا مريض، بابا مريض، عندي les moyens، عندي دراهم باش نديه احسن مستشفى باش ما يتمرمدش نديه، عندي باش نديرلو les analyses هو ما عندوش باش يدير نديرلو، عندي باش نطيب له اكل صحي نعاونو باللي عندي اكل صحي كدا، وإلا حب هو ياكل. كاين اللي مريض مرض راهو في l'extrême خلاص وما ياكل صحي، يقول لك je m'en fous خلوني، وانت حتبدليه. بصح الا تقدري ويسمع لك ديري له اكل صحي وديلو شيلو فيتامينات، روحي قصري معاه، فاجي عليه، شيلو حاجة يحبها، خرجيه، اكي عاونتيه او عاونوا ربي من خلالك. بصح كي ما نقدرش قل لك غير تبداك هذيك la boule هنا، الضفيره الشمسية هي اللي تتكلم، عارفي بلي حابة تدخلك في ضغوطات. تنفسي، ديري ماساج وقولي I am in control، راني au contrôle، c'est bon. لازم اي حاجة ديروها surtout تكوني تعاوني في واحد، باباك ولا واحد اخر تعاونية، لازم تكوني بشعور جيد ماشي بالضغط. كيفاش حتعطي له هذيك الحاجة بالضغوطات؟ حتى تعاونية ماكيش تعاونية فيه. استرخي، استرخي ومن بعد عاوني، استرخي وكوني قناة وانفقي وانفقي. كيف أعرف أن شخص مقرب لي انتهى دوره في حياتي؟ يخرج قبل ما نكمل السؤال، يخرج، يروح. اللي ينتهي دوره في حياتك سيذهب، تحبي ولا تكرهي يروح. هل لازم أعمل خطوة لكي يخرج من حياتي أم لازم نسن الله هو اللي يخرجه من حياتي؟ هذا الأسئلة كاع اللي راهم هذا السيد déjà مازال في حياتك، راكي عندك تعلق. قولي لي بلي انا راكي غلطه، قولي لي وراكي تخمي نخرج انا ولا يخرجوا ولا يخرجوا ربي. اللي يخرج يخرج، ما كاينش كاع هاد التساؤلات. انسان expérience اي شيء كان عندها دور في حياتك، ممثل خلاص الدور تاعو يخرج يروح بدون رجعه. اذا رجع كاين حاجات واحد اخرين راكي حتتعلميهم، ولا c'est un examen test، تعلمتي ولا ما تعلمتيش. So bon انتي عطيتي السؤال تاعك واسع وانا عطيت جواب واسع، الا دخلتي في شوية détails نعطو اكثر détails. حبيبتي عندي مشكل في عائلة اخي، كان عادي. ثاني نركز. حبيبتي عندي مشكل في عائلة أخي، ça veut dire نسبة خوك، كان عادي ومن بعد ولا يقول لنا نتوما سحرتوني. pardonnez نضحك وليت كي نسمع سحرتوني حسدتوني. سحرتوني حسدتوني، درتولي ديتولي رزقي، بحكم هو أي حاجة يديرها ما تصلحش، كلش مسكر عنده حالحانوت والو، ومن بعد ولا علينا انهم امي يقولها انت السبب. لا حول ولا قوة الا بالله. بصح باش نقول لك حبيبتي هنايا دوكا انت واش دخلك في خوك؟ هذا واش نقول لك. انت واش دخلك في خوك؟ اميره يا اميرتي يا حبيباتي، هذا حكايتي أصلا. عودي إلى مكانك، قولي je reviens à ma place. أنا لست أخي ولا مشاكله ولا عائلته ولست أمي ولست أمي ولست مشاكلها مع أخي. Détache-toi de tout ça. اخرجي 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 اخرجي. وأخوك حبيبتي أتمنى له الاستيقاظ، وأنت كذلك تمني له الاستيقاظ، ونتمنى لنا كلنا نحن الاستيقاظ ونخرجوا من ال matrix اللي رانا فيها. Parce que ال dysfonctionnement هذا الخلل tellement كبر تاع الايغو وخدمه بليس واش نقول لك، الناس هاي راقده، وراقد. شوفوا اي انسان تصيبوه، هذا دور الضحيه، يسموه دور الضحيه. شكون هو دور الضحيه؟ كيما الطفل الصغير، ماشي انا، هما. شتي الطفل الصغير كي يدير bêtise، إيه هو يدير bêtise، بصح بعد يقول لك ماشي انا، هما، خاطيني، ينفض يديه هاكك، ماشي انا، هما. وكي حاجة ما تمشيلوش، au lieu يشوف باللي راه bon هذه ما مشاتش، يبدا يسمع علاش ما مشاتش، واش كاين، طاك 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 طاك، يا يسقم الهدف تاعو اللي كان حانوت ولا حاجة واحدة اخرى، يا يسقم بالك حب يبدا كبير، وهي الواحد يبدا درجه بدرجة ومن بعد كي يوصل للكبير، بالك ما دارش حساباته مليح، يعاود يستف ال plan اللي دارو، يعاود يستفو ويوصل فاطن. ولا ما خرجش عليا، سيد كل الاحتمالات ما خرجش، ماشي هو ال projet، نبدلو. Tu vois، هذه نهضر لكم على الحانوت وكذا، هي واش قالت، بصح نتوما هذه طبقوها كاع في حياتكم. دور الضحية يبدا يصيب في الاسباب: سحروني، حسدوني، داروا لي، عملوا لي. هو راهو كاين خلل، عدم توازن بين عقله، جسده المادي وجسده الفكري وجسده المشاعري والاثيري، راه فيه مشاكل، والروحانيه تاعو راهي فيها problème وكذا، يسمى موش كاين équilibre، ما راهو يصرالو blocage في حياته. Du coup يبدا يحاسب في الاخر: هما داروا، حسدوني، داروا لي، عملوا لي، voilà، اختي، يما، بنت خالتي، كذا، الجار، voilà، c'est tout. هذا واش صار له اخوك حبيباتي. خليه ان شاء الله حتى ياذن الله بالاستيقاظ، ماشي انت كحتنوضيه. عليكم انفسكم في هذه الامور. انا انسانه كيما انتيا، نقدر نعطيها نصيحة واحده: راقبي، مراقبه، المراقبة. أراقب، عباك واش معناتها المراقبة؟ jamais قلت لكم واش معناتها المراقبة واقيلا، parce que هدرت بزاف، بصح مانيش عارفة لا قلت لكم على المراقبة. شتي كي تكوني، نعطيكم أمثلة كيما قالت لي صاحبتي، الأمثلة تاوعك انت يضحكوا. شتي par exemple برا تصرا دبزة، برا يصار دبزة، يكون واحد الطفل جايز من البعيد هكا، طفل صغير، ويقعد هكا يخزر في الدبسة، راهو يحكم، راهو يحلل من هو الذي صحيح ومن هو الذي خطأ، راهو يقول يحس نذهب نسلك، لا لا ندير، لا لا ما على باليش، ويبدا يشخلط الاحكام. ما كاش neutre، شغل راهو يراقب برك او يشوف هكاك. المراقب c'est de la présence، هو هنا او يشاهد او يراقب، ماهوش داير احكام، ماهوش داير تحاليل. وحاله هكا خاطر ما تدخليش طاقتك في طاقة واحدة اخرى ما كيش عارفه واش حيصرى موراها. So مراقب، la présence، وفي la présence هذيك، في المراقبه، راكي حتعاوني الانسان ولا العباد هاد الزوج اللي راهم عندهم مشاكل ولا ذاك الانسان بطريقة اعمق واكبر وافلح ليه مما تتصورينها. راني نهضر على المراقبة الصحيحة و la présence الصحيحه، اللي راني نتعلمها انايا يوميا، نسي نطبقها في حياتي، ماشي تاع زعما راكي تسمعي لواحد كيما certains psychologues تروحي ليهم، هو يسمع فيك، هو ما هو يدير la présence، ما هو يراقب بدون احكام ما والو، يسيي زعما pour te laisser être باش انت تصيبي الحل. يرقد، سمعت واحد رقد en pleine séance. Voilà، تصرا مع عبادتي كي تقصري معاهم débranché كاع، ça veut dire ماشي راهو يطبق في la présence، déconnecté، هو اصلا مع روحو déconnecté، ماهوش حيكونيكتي معاك انتيا، فهمتوني؟ بصح هذيك هي المراقبه. Tu vois، انتيا دوكا حبيبتي راقبي من بعيد. المراقبة ماشي تقرعيج، حنايا les Algériens نقولوا تقرعيج، يعمر قرا زعما يراقب، راه يتجسس واش ماذا يحدث. Non، فهمتيني واش هي la présence؟ واخرجي عن هذا الامر. Voilà، دور الضحية ماشي أي إنسان يقدر يتعامل معاه، بصح أي إنسان يقدر يخرج منه. أنا عشت دور الضحية. اما كانت تشتكي ونحط روحي بلي مانيش نشتكي، انا اتكلم عن الواقع، هو واقعي، هي او راهي هكا واقعي وهما هكا دايرين. دور الضحية بشكل كبير، والحمد لله خرجت منه، الحمد لله. وكي نشوف روحي طحت فيه، parce que على بالي dysfonctionnement راهو depuis hérité depuis longtemps، ماشي غير تورثتو غير من بابا ويما والناس تاعي، ورثتو من الوعي العربي والوعي الجمعي. راهي الارض فيها دور ضحيه، راهم معشعش، c'est un dysfonctionnement اللي راهو hérité، متوارث منذ الاف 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 ال générations والسنين. So كي نطيح فيه نراقب نفسي، غير نراقب نفسي، relève-toi، tu vois. بصح ماشي من تاع راقده فيه، راقده ما ترقديش لداخل. دور الضحيه ماشي انا، ماشي انا، ماشي انا. كي شغل واحد تزوج وعنده دراري وبعد يجي يقول لك ماشي تاوعي، ماشي انا، ماشي ولادي، ماشي انا، ماشي مسؤول عليهم. خلي enfant مازال راقد، bébé il dort. هادو نتمنى لهم جميعا الاستيقاظ، ونحن كذلك. قلت لك واش نقول لكم حبيباتي، oh my God. ربي يعيننا، إياك نعبد وإياك نستعين. يا ربي نويت الاستيقاظ، نويت الاستيقاظ، أريد أن أستيقظ، أنا مستيقظ، أنا مستيقظ، أنا مستيقظ. ولو أنه يجوك كاع الأشياء في قلبك يقولوا لك أنت مش مستيقظ، أنا مستيقظ، شكرا. تستيقظ، تبدأ تستيقظ بالحاجة بالحاجة، تستيقظ. هذه هي كيما كي ترقد في الليل وتنوض الصباح هكذاك. أنا مستيقظ. ماشي سهلة، اللي يقول لك هذا ال cheminement ساهل يكذب عليك، ماشي ساهل، ماشي ساهل، بصح تقدر عليه، تقدر. ربي عطانا القدرة و les clés باش نخرجوا من أي حاجة. I'm sure، je suis sûre، ما كاش كيفاش يخلقك ويضيعك، ما كاش كيفاش، محال. اللي راه مسخر لك كلش ما خلقكش باش يضيعك، no way. حبيبي يا الله. خالدة تضحكي، تعجبني ضحكتك. Et comment t'as dépassé le rôle de victime؟ أنا قلت لك دوكا. شكرا أمل ممتنة حبيبتي، شكرا. وشنو هذه؟ كيفاش بالك ما قريتش بصح جاوبت قبل ما نقرا السؤال تاعك. Comment dépasser le rôle de la victime؟ Ne plus être victime, c'est se prendre en charge. Ne plus être victime، ما نقدرش نخرج من دور الضحية. كيما قلت لك دوكا، كي تعرفي انه les clés sont dans tes mains، المفاتيح راهم في يدك، وبانه كاع واش راهو حاصل في حياتك قابل للتغيير، شفت تقدري تبدليه. دور الضحية تخرجي منه كي تعرفي باللي كاع واش راهو صاري في حياتك بوعي منك او بغير وعي منك خيرتيه. على بالي هنا بزاف ضد قلبهم، كيفاش انا خيرته، كيفاش انا خيرت هذه العلاقة، كيفاش انا خيرت هذا المرض، كيفاش انا خيرت هذا الشيء، هذا الفراري، هذا المشاكل. خيرتي، خيرتي parce que كاين قلت لك برمجة راهي في عقلك اللاواعي، انت ما تشوفيهاش بعينيك. هذو قلت لك جاية من بزاف حاجات، راهي انتي لازم تبدلي ال programmation، تخرجي من دور الضحية كي تبداي تراقبي في روحك، ما تغفليش على روحك، شوفي روحك واش راكي تشعري الآن، بماذا تشعرين؟ هذا الشعور اللي راكي تحسي به كي حابة تكملي بحياتك. الا كان مليح it's okay, vas-y. اذا كان ماشي مليح، حابة تكملي هكا، راقبي الشعور. قد ما تراقبيه يتشفر. على بالك باللي تقدري تطلقي اوامر، لا ما على بالكش، للجسد تاعك والمشاعرك والافكارك، وتخيري واش تحبي يقعد وتزيحي ما تريدين. والله العظيم ça marche. Les techniques اللي طاهم ايهاب حمرنا ça marche، وهو ماشي غير هو هدر عليهم، بصح انا تعلمتهم من عنده. شكرا جزيلا لك. انا بطلق امر لهذه الافكار انها تعدي. كي تجوز افكار في مخك ما راهمش عاجبينك، شتي كيما في الانستغرام، ما يعجبك reels ديري تشك تشك وتطلعيه حتى تحبسي في واحد يعجبك، هكذاك مع افكارك. فهمتي؟ المشاعر لغة الجسد. ça veut dire المشاعر كي تشعري باي شعور راقبي وين راهو في الجسد تاعك يرياجي. وشنو هي الحاجة اللي تزيرت في الجسد تاعك؟ وشنو هي الحاجة اللي دارت لك ضيق؟ وشنو هي الحاجة اللي وجعاتك؟ حطي يدك ثم، انتي لي تتحكمي. قولي انا اسمح لهذا الشعور انه يعدي، سميه الا قدرتي تسميه. الا ما عرفتيش واش من الشعور اللي راكي تحسي فيه c'est pas grave, it's okay. قولي même الا ما على باليش وشن هو هذا الشعور اللي راني نحس به، انا بسمح له انه يعدي الان. يمكنك ان تتحرر. انا اختار ان اتحرر. واي الا شتيه il persiste، شتيه مازال كاين افكار يتغذيه، الا فقتي لها راكي championne tellement، تولي تراقبي، تولي تفيقي للشعور وين خبط في الجسد تاعك، وتولي تعرفي الفكرة اللي جات من ال mental تاعك وغذاتو. تحسي حتى بالفكرة كي تمشي من ال mental تاعك وتروح للشعور اللي راهو في الجسد تاعك تغذية، tu le sens. اقسم لك بالله ما عنديش علاش نقسم، بصح طبيعة هذه نقسم بعد نحيها. وهذيك الفكرة واش تقولي لها كي تشوفي الشعور ما حبش يباسي؟ تقولي انا بسمح لهذه الافكار انها تعدي، ولا انا بطلق امر لهذه الافكار انها تتشفر وتزول وتذوب من كل زمان ومكان واقع الان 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 الان. وقولي cut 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 cut، صافي راكي تقطعي cut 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 cut، تتقطع تروح. كيما رياجا الجسد تاعك it's okay، خليه يتحرر. الافكار كي ديري كاع هذا الشيء وما تحبش تروح، كاين معتقدات ام عندك مخلين هذا الافكار تتجلى، c'est plus fort que toi. ما لازمش تأنبوا ضميركم، le blâme, la culpabilité ما تطيحوش فيه. ساعدوا نفسكم رأفة بأنفسكم. فهمتوا؟ راهي كاين حاجات راه لازم يتشفروا، راهي خدمة. du coup كاين معتقدات راهم من اللور، خدمي كيفاش تنحي المعتقدات هادو، معتقدات اللي راهي تجيب افكار وتغذي مشاعر ودايره مشاكل في حياتك وفي الجسد تاعك. تقدري تقولي أنا بطلق أمر لأي أسباب راهي تغذي هذه الأفكار اللي تغذي في هذه المشاعر أنها تتشفر وتزول وتذوب وتذهب من اللا شيء الذي أتت منه. بدأت في اللا شيء وتنتهي في اللا شيء هنا والآن. آمين. شكرا وحمد الله لعلمك هذا العلم باش تقدري تتحرري. Tu te libères et tu te libères. هذاك النهار نهضر مع صاحبتي قلت لها انايا كنت نحوس على الشفاء الجسدي ودعيت ربي، بصح ربي يشفيك من الاعماق. ما نعرف لا قلتها لكم ولا لا، لا اني نعاود، c'est qu'il faut que تتعاود. ربي يشفيك من الاعماق، يشفي مشاعرك، يشفي افكارك، يشفي روحك، يلاقيك بروحك، يستجمع روحك، يستجمع لك طاقتك، طاقتك التي هدرت في أماكن، في علاقات، situation في حياتك، في ماضيك. يسترجع لك طاقتك الحيوية qui t'a été volée، اللي انسرقت من عندك بدون وعي منك. ربي يلاقيك بروحك. هذا dernier stade، كيما مسكين كان dernier stade باش مرض. كنتي تعرفي هذا الشيء تقعدي في دور الضحية. أي ضحية ماذا أنت؟ ضحية ماذا وأنت كرمك الله وخلقك في أحسن تقويم ومامي لهبطتي الأسفل السافلين. قال ماذا قال؟ إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وش من دور الضحية يرحم باباك؟ مش تخيري تقعدي حياتك تبكي وتتهمي في روحك وتتهمي في الناس بلي حياتك تدمرت، ولا تنوضي تنفضي الغبار على روحك، تعرفي بلي ربي عطاك les clés dans tes mains و impossible مخلي l'avenir تاعك وحياتك وكلش entre les mains de quelqu'un d'autre بشري كأنتي. تعرفي شكون انت. كي تعرفي شكون انت حتى la difficulté والسلبيه اللي انا نهضروا عليها تولي ايجابية. Voilà. Merci ma belle, et toi alors, ton beau sourire, ta belle âme, ta façon d'être, ton savoir, tes exemples me font plier en quatre et ça ce n'est que la pédagogie exemplaire. شكرا لك على كل شيء حبيبتي. أنا بسمح لنفسي لاستقبال الشكر هنا والآن. Thank you. De la part de Mimi, je t'aime aussi, je t'aime ma chérie. So, I think it's okay for the moment. يعني بزاف علينا هضره. انايا نروح نشرب الماء وراني حابة je prie un peu. روحوا تقراو كتاب الله مليح، le guide de vie. وما كي تكونوا تقراوه بلا كنت تدخلوا في دور le blâme وتأنيب الضمير وجلد الذات. D'accord. اللي تقدر ديها ديها، واللي ما فهمتهاش ماشي وقتها. Voilà. وهذاك نور ça veut dire ينور لك قلبك وينور لك كل خلية في جسدك، ماشي يردها لك سواد. إلا حسيت باللي كاين سواد اخرج من الظلم. يا راك ظالم نفسك، يا راك ظالم quelqu'un d'autre. وإذا كان هذاك هو الشيء نقول لكم هذه والروح، pardonne-toi et pardonne aux autres. سامح نفسك، عفو عنها باش تتحرر، وسامح الآخرين وعفو عنيهم باش تتحرر ويتحرروا فقط. السلام عليكم، دمتم بخير. Je suis trop contente d'être venue vous parler aujourd'hui. والحمد لله لربي أذن بذلك. So, bonne nuit.